اه ازيك عامل ايه؟ بقالي كتير ما عملتلكش فلوج. يوم ماشي ازاي، الدايت، التمرين، الدنيا ماشيه ازاي معايا. فتعالى النهارده اخدك فلوج كده من اوله، من اول اليوم لحد اخره، واقول لك الدنيا ماشيه ازاي معايا. انا كنت بعمل بالك، وعملت بالك محترم، ووصلنا الحمد لله لليفل كويس قوي، سواء كانت في الشكل او في الاوزان. برضو الاوزان كانت كويسه، بما اننا نعمل بالك فبالتالي الاوزان بتاعتنا ايه، حلوه. وكنت ناوي اكمل في البالك شهر شهرين، انا مش مستعجل على حاجه، واحنا داخلين في الشتاء وانت عارف ايه، وينتر از كامينج، فالدنيا حلوه. طلع لي حدث، طلع لي حوار مهم هضطر اسافر له في شهر 11، نص 11 كده او اول 11. فمضطر انشف، يعني هو محتاج تنشيفه يعني، فمضطر انشف. فهنعمل ميني كات. طيب انا بنصحك بالميني كات ده؟ لا ما تعملش ميني كات، انا ما بنصحكش بيه لو انت عايز تخس، بس عايز تنزل نسبه الدهون اللي عندك. وهشرح لك ليه ما تعملش ميني كات بعدين، فاهم؟ في نص الفلوج كده هقول لك ليه ما تعملش ميني كات. بس ما تعملوش يعني، ما تعملش زيي من الاخر. المهم انا هاخدك معايا دلوقتي، نبدا نفطر و... ونشوف بقى. انا اول وجبه دي بعدها التمرين، فهنبدا نشوف كده ايه الدنيا ماشيه على ايه. اول وجبه اللي هي الفطار، وتعتبر وجبه قبل التمرين مع بعض. وجبه بطاطا. دي تقريبا 350 جرام بطاطا و200 جرام قريش. مش معنى ان انا بعمل ميني كات ان انا اقطع كرب. في فرق ما بين الميني كات والبي اس ام اف مثلا. الميني كات انت بتعمل عجز سعرات كبير شويه، مش معناه انك زيرو كرب او انك بتقلل كرب جدا. لا، هو انت بتعمل عجز سعرات كبير. يعني مثلا انا عامل عجز سعرات حوالي من 900 ل 1000 كالوري عجز، وده رقم كبير. بس مش معناه ان انت تقطع كرب خالص. فانا باكل بطاطا عادي قبل التمرين، وخاصه لازم تاكل كرب قبل التمرين عشان يبقى عندك باور تشيل. انت اصلا عامل عجز سعرات كبير، وكمان مفيش كرب، فانت ايه، هتروح بقى تلعب كارديو وتروح ولا ايه؟ بما ان البري بص بقى عامل ازاي، يعني انا ما بينزلش فاهم. ده البري، البري كلكع كلكعه محترم. فانا هحاول اطلعه، مش عارف ازاي بصراحه، بس هطلعه ان شاء الله، هطلعك. يعني دي الحته اللي انا عارف اطلعها دي بمقام تقريبا سكوب. فانا هاكلها زي المستيكه كده. هو ليه عمل كده؟ هو مش اكسباير، بس البري والكرياتين لما بيتراكموا شويه مفتوحين بيطولهم رطوبه. طب تعمل ايه؟ اعمل زي كده، قطع وكسر وابلع وزلط، فاهم؟ ميه بقى وتعامل. هو مش اكسباير، هو مش اكسباير. الكرياتين برضه نفس الكلام، مش مكلكع بايظ، بس طول رطوبه. وخاصه انا في اسكندريه، فاسكندريه فيها رطوبه عاليه اصلا عن القاهره او في اي حته ثانيه. بعد ما سخنت حلو، ديك شايف الاوزان، تلعب باعلى وزن تقدر عليه في اول مجموعه، وتلعب مجموعتين بس اخرك. بص الف اسكندريه كلها وما ارتاحش غير هنا. جاكس، جاكس الساعه. والله يا عم ببلاش، تستاهلوا، يلا والله تستاهلوه. انا عايز ازود الوزن خفيف. تصور، ما خدتش بالك بتصور يا جدع انت. انا ما قلتلكش اصلا ان انا عندي تمرين ايه. انا عندي كتف ودراع، بلعب ارنولد. عايز تلعب ارنولد، تلعب بوش بول ليج، تلعب تلعب اي حاجه. المهم تلعب، المهم تنزل تتمرن بس. دي تالت مجموعه. انا عارف ان قلت لك مجموعتين بس اول مجموعه دي ما حسبتهاش عشان الوزن طلع خفيف. فاحنا عايزين نوصل للفيلير يا معلم. خش اللي جاي، رفع جانبي.
تاني تمرين لاترال ريز كتف جانبي. ده بالنسبه لي دي اهم زاويه في الكتف اصلا. لا بص حديد على اصوله بقى، حديد مصدي. خمسة 6 7 الصلاة 1 2 3 4 5 6 تلعب من دي برضو مجموعتين، او انا هلعب مجموعتين براحتك، العب اللي تلعبه يعني. هلعب مجموعتين واخش بعدها باي. اول زاويه باي تلعبها اللونج هيد، ايدك ورا جذعك كده. زي ما انت شايف انت بتوصل للفيلير، تجيب اخرك. تلعب مجموعه بقى مجموعتين حسب الفوليوم المناسب ليك، بس انت بتجيب اخرك. نخش واحده باي واحده تراي، واحده باي واحده تراي. خلي بالك في كتف خلفي احنا مش هننساه يعني، هنحطه في الاخر. مش لازم تنزل الكابل تحت خالص وانت بتجيبه تلعب. القعده كانت نايمه في الكيوف عايمه، هو كده حلو كده اهو عند وسطك، وانت بترفعه هيبقى اسهل لك بكتير من هو تحت. التمرين ده بيركز على اللونج هيد اكتر شويه، بس هو كده مشغل الطريقه كلها يعني. تاني زاويه باي بقى بالحبل، ركز على البريكياليس والفور ارم. انا الفور ارم عندي مش ضعيف، فانا مش هلعب فور ارم لوحده كتمرين، بس انا بشغله مع الباي يعني. رجعنا نلعبها سنجل، هتركز اكتر على الشورت هيد، والتاني التراي كلها شغاله، بس انا بكلمك على التركيز اكتر يعني. نلعبها سنجل بقى، واحده يمين واحده شمال. امبر كده لازم تامبر كده. انا ما شربتش ولا بق ميه اخر زاويه. بس كده كتف خلفي. انا كنت لسه هفنش الفلوج وانت سايبني انت عشان جعان. كتف خلفي عدى تعالى. اخر زاويه، اخر زاويه مجموعه واحده بس. الكتف الخلفي اصلا شغال مع كل تمارين الظهر بتاعتك،
فانا هاخدها مجموعه واحده بس، كتف خلفي وبس، طيبه كده عشان انا جعان والمعلم ده جعان. عدي من تحت، عدي من تحت الكاميرا. وجبه بعد التمرين، بطاطس ولحمه. وتاني ما تقطعش كارب، مش لازم تقطع كارب خالص حتى لو انت في ميني كات، يعني ما بالك بقى لو انت بتعمل كات عادي جدا بعجز سعرات معقول بالانس الدايت، فانت مش مجبر ابدا تقطع كارب وانت بتنشف. انا هاكل بقى عشان انا جعان الصراحه. خلصنا تمرينه وخلصنا وجبه بعد التمرين. تعال اقول لك بقى على كام تريكايه في حوار الميني كات ده، كنت قايل لك عليهم من اول ما صحيت. استنى احط المايك. ليه ما تعملش ميني كات؟ هاخد لك الحوار من اوله شويه. لما بنعمل كات، وعموما لازم تعمل كات، مش اسمها تفضل تبلك الى ما لا نهايه، فانت تفضل تكسب دهون وتزيد دهون، مش صح، لان برضو مفيش بلك من غير زياده دهون. حتى لو كلين بلك ففي نسبه صغيره، ومع الوقت كل ما البلك بيزيد كل ما هتلاقي نسبه دهونك بتزيد، ودي حاجه طبيعيه ولازم ترضى باللي بيحصل عشان لما تعمل كاتنج تشوف عضلات. ما هتعمل كاتنج على ايه؟ ما انت رفيع، فتعمل بلك تزيد وتعمل كاتنج. اتفقنا؟ طيب هل انا بقى لما اعمل كاتنج هبدا اخسر عضلات دي؟ ما احنا مش عايزين كده بقى، ما انا هفضل اعمل بالك ازيد عضلات، اعمل كاتنج اخسر عضلات، انا ايه شغال ايه؟ فاحنا عايزين نعمل كاتنج باقل خساره عضلات ممكنه. بنعملها ازاي؟ ان انت ما تعملش عجز كبير في سعراتك، فبالتالي يبقى عندك طاقه انك تشيل اوزانك اللي كانت في البلك او قريبه منها شويه. يعني حاول تحط نفسك او المينتاليتي بتاعتك انك هتشيل نفس اوزانك اللي كنت بتشيلها ايام البلك. ليه؟ وانت هتقدر. ليه؟ لان انت عامل عجز سعرات بسيط، 300 400 500 قشطه معاك. لكن انك تعمل عجز كبير في السعرات زي اللي انا عامله ده ممكن يخسرك نسبه دهون كويسه في فتره قليله، بس قصادها مش هتقدر تشيل اوزان عاليه، فبالتالي شده تمرينك قلت، فبالتالي هتخسر جزء محترم من عضلاتك، واحنا مش عايزين كده. فعشان كده بقول لك ما تعملش ميني كات. ده بغض النظر اصلا ان ال 2000 كالوري اللي انا باكلهم، انا باكل 2000 كالوري في الميني كات بتاعي. ف ال 2000 كالوري بتوعي دول ممكن يكون بالنسبه لك دول مش ميني كات، ممكن يكون كات عادي. ممكن مثلا اقول لك مثال، بنت بتتفرج عليا دلوقتي، انت بتتفرج عليا دلوقتي، مجهودك قليل، مثلا بتتمرني مرتين ل3 في الاسبوع، حياتك كلها مثلا شغاله على مكتب او مش شغاله اصلا، يا دوبك بتذاكري مثلا او حاجه، فانت مجهودك مش عالي، انت ممكن ال 2000 كالوري اللي انا باكلهم في الميني كات بالنسبه لك يبقوا بلك والله. فما تاخديش الرقم ده هو مانو بيميني كات على 2000 كالوري، فانا هميني كات برضه على 2000 كالوري، مش شرط يعني، لازم تحسبها بطرق كده. فعادي مليانه اليوتيوب ومليانه جوجل، يبقى دور يعني. بس نخش بقى نخلص شويه شغل عندنا ونرد على شويه عملاء، لان انا من ساعه الكارديو ما ردتش، يعني بقالي 3 ساعات ما ردتش مثلا، او اكتر من 3 ساعات. طبعا ده بالنسبه لي رقم كبير على اي حد مشترك معايا في باقه البلاتينيوم او باقه الفي اي بي، ده رقم كبير يعني بالنسبه لي. انا بديك ان انا هرد عليك في خلال 24 ساعه، بس انا بالنسبه لي طبعا ما بتوصلش 24 ساعه دي. عموما انا دلوقتي عامل لك عرض 50%، لو انت حابب تشترك في العرض 50% فانت بتبعت لي على رقم الواتساب ده، او في لينك فورم بتخش تشوف الترانسفورميشنز والفيدباكس وطرق الدفع والباقات وتفاصيلها وتدفع، وتبعت لي وصل الدفع على الواتساب، وخلاص كده انت اشتركت. برضو اللينك ده هتلاقيه في الديسكريبشن تحت. بس نقوم بقى نخلص شويه شغل.